الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. السلام عليكم الاخوات الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم قناه انفو عبدو للمهاجرين العرب في اسبانيا. فيديو اللي غادي نناقشوا فيه جوج ديال المواضيع اللي شاغلين الجاليه هذه الايام، كل شيء كيهضر غير عليهم. الاول هو الخلاف ما بين اسبانيا والمغرب، غادي نشوفوا واش اللي كاين فيه جديد، غادي نشوفوا الرد ديال الخارجيه المغربيه من بعد التصويت ديال البرلمان الاوروبي بالادانه بين قوسين، واخا ما جاتش الكلمه بحال هكا، الادانه ديال المغرب. وغادي نشوفوا كل ما كيحيط بهذا الموضوع هذا. والموضوع الثاني اللي غادي نناقشوه ان شاء الله باذن الله هو الاستئناف ديال الرحلات والعوده للمغرب. غنشوفوا الاجراءات التعديلات اللي جابوها جديده، لانه كل مره كيخرج لك بلاغ كيصلح اللي قبل منه. اللي كيهموا هذا الموضوعين هادو يتابع الفيديو حتى الاخير من طبيعه الحال. شكرا للناس اللي كيشجعونا، وما تنساوش الدعم كما كنقول لكم دائما بالاشتراك في القناه ولايك والبارطاج للفيديو. ومرحبا بالناس اللي انضموا جداد. الاختيار ديال هاد الموضوعين بجوج باش نبقاو فيهم رغم اننا كنتكلموا فيهم يعني هذه واحد السيمانه هكاك، هو انهم كيقيسوا الجاليه بشكل مباشر، والتاثيرات ديالهم كتوصل للجاليه، وراكم شفتوا ومازال غادي نشوفوا على الطول ديال هذا الفيديو كيفاش يعني غادي هذا الشيء هذا. فكتعرفوا على ان التوتر ما بين المغرب واسبانيا بدا تقريبا هذه واحد الشهرين هكاك، من بعد ما كشفت المخابرات المغربيه الدخول ديال زعيم جبهه البوليساريو ابراهيم غالي لاسبانيا بهويه جزائريه مزوره قصد العلاج. هنا المغرب رد بانه فتح المعبر ديال سبته ودخلت تقريبا 10,000 او اكثر من 10,000 مهاجر في ظرف 48 ساعه المدينه سبته المحتله، وهنا بدا المشكل. وفي الحقيقه كيف ما جاء في البلاغ ديال يعني وزاره الخارجيه المغربيه، الاصل ديال المشكل ما هو لا ديال الدخول ديال ابراهيم غالي ولا يعني الدخول ديال المهاجرين للسبته. الاصل ديال المشكل هو الموقف ديال اسبانيا من قضيه الصحراء المغربيه، لان اسبانيا كنعرفوا جميع انها كتأيد الانفصال في الصحراء المغربيه. فيعني المغرب مني المخابرات ديالو كشفت الدخول ديال ابراهيم غالي لاسبانيا، ربما اعتقد انا على انه يعني بغى يلعب هذه الورقه هذه باش يشوف واش اسبانيا غيرات الموقف ديالها من القضيه ديال الصحراء ولا ما غيراتوش، خاصه بعد الاعتراف ديال الميريكان بمغربيه الصحراء. المشكل كبر ويعني مشى ابعد من اللي كان متوقع ليه. فمباشره يعني من اندلعات القضيه ولا بدا التوتر، بدا كل بلد كياخذ قرارات ضد الاخر، سواء اسبانيا ضد المغرب ولا العكس. وهذه القرارات هذه بدات كتقيس الجاليه بشكل مباشر، وهذا هو السبب الرئيسي علاش كندير هذه الفيديوهات مواكبه لهذا الموضوع هذا ديال التوتر بين البلدين. فهاد التاثيرات هذه ولا هاد القرارات هذه اللي كياخذوا كل بلد ضد الاخر كتنزل مباشره على الجاليه. خير دليل على هذا هو هاد ثلاثه القرارات اللي اتخذوا لحد الساعه. فالقرار الاول هو ديال اسبانيا، هي اللي بدات الاولى يعني بالرد بانها ما غاديش تجدد الكونترات ديال الناس ولا النساء اللي كيجيو للفريز. 15,000 من النساء اللي كيجيو يخدموا في الفريز في ويلبا ما غاديش تجدد معاهم الكونترا. ما عرفتش انا بالضبط امتى غادي تسالي التاريخ ديالها. من طبيعه الحال هذا الشيء غادي نضيعوا فيه هذوك النساء، لانهم كانوا كيجيو كيخدموا تيمبورادا ما بين 3 شهور و 6 شهور. من بعد منها جا الرد ديال المغرب. احنا هنا كنهضروا على القرارات، يعني ماشي كنهضروا غير على الردود الكلاميه. فالمغرب يعني اعلن على انطلاق الرحلات، ولكن استثنى جميع الموانئ الاسبانيه من بعد ما كانت اسبانيا موجده حتى هي يعني باش دير العمليه ديال المرحبا كيف ما كان من قبل. وهذا الشيء هذا من طبيعه الحال ضر الجاليه بشكل مباشر، كاع الجاليه ديال اوروبا وبالخصوص ديال اسبانيا اللي راها باقيه يعني ما عارفه اشنو دير. حتى العمال ديال اسبانيا اللي كيخدموا في هذا السيكتوريس اللي مرتبطين بالعمليه ديال المرحبا غاديين يضيعوا، حتى هما الناس اللي كيخدموا في الميناء ديال الخزيرات في الموانئ كلها ديال اسبانيا. وكنعرفوا كذلك على انه كيروجوا مع هذا الشيء يعني القهاوي يعني في لوطوروت، محطات الاستراحه، الاوتيلات، يعني بزاف الحوايج اللي كتروج. وهذا الشيء هذا غادي يسبب خساره كبيره لاسبانيا، يعني من ناحيه الماده وكذلك من ناحيه الخدمه، يعني الناس غيفقدوا الخدمه ديالهم. هذا الشيء زائد التاثير الكبير اللي نزل على الجاليه كيف ما ذكرت بشكل مباشر، لانه الناس في اسبانيا اللي حد الساعه باقين ما عارفينش اشنو يديروا. فما كاين حتى ميناء اسباني في العمليه ديال العبور، كاين غير ديال سيت فرنسا وجينوفا في ايطاليا.
وهذا الشيء هذا بالنسبه للناس ديال اسبانيا بدل لهم الرحله اللي كانوا كيحلموا بها وردها لهم رحله ديال العذاب. ما يمكنش انسان يمشي من مثلا من كوردوبا ويمشي حتى لسيت ولا لجنوفا باش يرجع للمغرب، زائد المصاريف، التذاكر واصله للاثمنه خياليه، الاختبارات ديال بي سي ار، وزيد. فيعني هذه الرحله هذه ولات رحله ديال العذاب، ما بقاتش رحله لا ديال مرحبا ولا ما بقاتش رحله ديال الاستجمام وزياره الوطن. مع الاسف الشديد هذا كيف ما ذكرنا كان نتيجه ديال القرار المغربي باستثناء الموانئ الاسبانيه من العمليه ديال العبور. من بعد منها اسبانيا غادي ترد بقرار واحد اخر اللي حتى هو قاسي، وغيمشيو الضحيه ديالو الطبقه البسيطه، اللي هو يعني البدايه ديال التدارس ديال المساله ديال فرض الفيزا على مدينتي سبته ومليليا. يعني الناس ديال تطوان وديال الناظور غيوليو حتى هما خاصهم الفيزا، اي يعني بصيغه اخرى سبته ومليليا يدخلوا للفضاء ديال شنغن. من قبل ما كانوش داخلين، يعني كانوا هاد المدينتين مستثنيين يعني من هذه المساله هذه، ما كانش خص الفيزا للساكنه ديال تطوان وديال الناظور باش يدخلوا لسبته ومليليا. فهذا القرار حتى هو شكون اللي غادي يمشي الضحيه ديالو؟ ذكرناها في الفيديو اللي فات. غادي يمشيو الضحيه ديالو هما الناس اللي كانوا كيديروا التجاره تما، كيدخلوا يجيبوا شويه السلعه كيترزقوا الله، الناس اللي كانوا كيدخلوا يخدموا شويه تما، الناس اللي كانوا كيدخلوا قصد العلاج. فغيولي خاصك يعني فيزا وشحال فيها تجري، واش يقبلوها واش ما يقبلوهاش. يعني المساله ما كتبشرش بالخير بهذه الصيغه هذه، ما كتبشرش بالخير، لانه باقي ما كيبانش لحد الساعه بوادر ديال الانفراج في الازمه. باش نكون صريح معكم، ما كتبانش يعني شي بادره او لا شي ضوء على ان الازمه غادي تحل عما قريب. كيتسربوا خبيرات مره ديال كاينه اتصالات سريه كاين كذا، ولكن شي حاجه اللي هي باينه هكا راه باقي ما كاين حتى شي حاجه. الخارجيه المغربيه دارت بلاغ كترد فيه على القبول ولا التصويت ديال البرلمان الاوروبي على هذيك الشكايه اللي كانت قدمتها اسبانيا. التصويت كان داز يمكن الاربعاء ولا الخميس، ما عقلتش بالضبط. فالبارح وزاره الخارجيه دارت بلاغ وقالت فيه على انه حتى حاجه ما غادي تتغير، يعني ولو بهذه الادانه هذه ولا بهذا الاستنكار هذا ديال الاتحاد الاوروبي. وعاودت ذكرت بنفس يعني السينتا اللي كانت من قبل، المشكل هو ثنائي ما بين اسبانيا والمغرب، ما كايناش الثقه، ويعني ديك الدوامه وداك الكلام اللي كيتقال دائما. هذا علاش قلت على ان ما كاينش يعني شي بوادر ديال الانفراج في الازمه في القريب ان شاء الله. ايضا غادي تكونوا متفقين معايا كلكم على ان الجاليه بشكل عام بالخصوص ديال اسبانيا يعني ما بغاتش هذا المشكل هذا يمشي ابعد من هكا. فغير هذه القرارات هذه راها يعني قاست الجاليه بشكل مباشر وقاست يعني بشكل سلبي، وما نظنش انه كاين شي واحد اللي غادي يبغي ان هذا المشكل يزيد يطول اكثر من هكا. لهذا كنتمناو انه تلقى ليه حل عما قريب وفي اقرب وقت ان شاء الله باذن الله. رغم هذا الشيء كله راه كاينين الرحلات الجويه ما بين اسبانيا والمغرب والعكس، وهذا هو الموضوع الثاني ديال الفيديو. رغم ان الرحلات البحريه ما كاينينش، يعني ما كاين حتى شي ميناء، ومع ذلك الناس ديال الجاليه راه باقيين كيتسناو ربما يوقع شي تعديل في القرار المغربي، لعل وعسى توقع شي معجزه ويعني يتلقى حل هذا الخلاف هذا وتستأنف حتى الرحلات البحريه من شي ميناء اسباني ولو غير واحد. فلحد الساعه باقي ما كاين والو، ولكن شركات الطيران ولا الرحلات الجويه راهم خدامين وكاين حتى خطوط جديده. مثلا الخط اللي غادي تفتحوا العربيه ما بين مرسيا ووجده راه خط جديد اللي ما كانش. باقي الاجراءات كنظن راه كلشي كيعرفها، طرقنا لها يعني في فيديوهات وحده اخرين. غير اللي ثار الجدل هذه الايام هذه ولا كيهضروا عليه الناس ما بين البارح واليوم هو المساله ديال الاجباريه ديال البي سي ار بالنسبه للناس اللي ملقحين. فانا كنت درت واحد الفيديو وقلت فيه على ان من الاحسن انه يكونوا 4 الاسابيع، يعني باش درتي اخر جرعه، باش درتي الباكونه الاخرى دوز على 4 الاسابيع. عاد بامكانك ما تديش معاك يعني البي سي ار. هذا الشيء هذا مازال كنقولوا لحد الساعه انا كنصح بهذه المساله، رغم انه في البلاغ التوضيحي قالوا على ان الناس اللي ملقحين ما كاينلاش يجيبوا التحليل ديال البي سي ار، ولكن زادوا واحد الجمله خصهم يتسناو يعني من وراء اخر جرعه حتى يديروا الاجسام المضاده. وهذا الشيء هذا اللي ما حددش المده بالضبط،
كاين اللي كيقول 2 السيمانات، كاين اللي كيقول 3. هادشي علاش نصحت انا ب4 ديال السيمانات. ولكن كنظن انا على انه باش تكون درتي الباكونه الاخرى مثلا غير اليوم وغدا تبغي تمشي، كنظن هنا من الاحسن انك تدي معاك التحليل ديال البي سي ار. ولكن الا كنتي داير الباكونه باكثر من 4 السيمانات ما كاينلاش تديها التحليل هذا، تقدر تمشي بلا بيه. يعني مازال كنأكد نفس النصيحه بالنسبه للناس اللي بغاو يديروا بها. اما اللي ما بغاش يعني بغى يمشي بلا التحليل ديال البي سي ار، الا كان ملقح غير بسيمانه ولا ب 10 ايام، هذا كيبقى مساله شخصيه ديالو. انا غير نصيحه من عندي، على الاقل بعدا على الاقل تكون داز 2 ديال السيمانات، هذا اضعف الايمان. وهذا الشيء كنقولوا راه غير باش تجنبوا المشاكل اللي تقدر توقع لكم تما في المطار ولا في الميناء ملي توصلوا للمغرب، يبقاو طلع هبط دير التحليل تما، الثمن ديالو ما غاديش تعرف حتى شحال. يعني كاين مشاكل في هذا الشيء هذا علاش نصحت بهذه المساله هذه. اما التاكيد ديالها فراه مؤكده، يعني الناس اللي ملقحين راهم يعني ماشي مجبرين انهم يديروا التحليل ديال البي سي ار، هذا الشيء مؤكد ما فيش نقاش. غير شحال ديال المده من وراء التلقيح عاد تولي يعني معفى، واش مباشره صافي يكفي انك دير 2؟ وهذا الشيء ما كنظنش انه غادي يكون كيف ما قلت لكم، لان جات الجمله ديال خاص من بعد اخر جرعه خاصك تسنى حتى دير الاجسام المضاده، او يعني حتى تعطي المفعول هذاك اللقاح. هذه المده هذه شحال؟ انا كننصح شخصيا ب4 الاسابيع. انا كنقول اللي بغى يتبع النصيحه ديالي حتى تدوز 4 الاسابيع من وراء اخر جرعه هي اللي تولي ماشي مجبر انك دير البي سي ار. الا كانت قل من الاحسن ديرو وتهنى. هذا هو يعني علاش كيهضروا الناس ما بين البارح واليوم اللي شاغل الناس بزاف. باقي الاجراءات راه كيف ما كانت، الاطفال قل من 11 سنه بلا ما يديروا التحليل حتى هما، اللي اكثر من 11 سنه مجبرين انهم يديروه. كاين غير 2 الموانئ، جينوفا وسيت. كاين 2 تحاليل بالنسبه للناس اللي بغاو يمشيو في البحر، 2 تحاليل بي سي ار، واحد باش تبغيو تطلعوا الباطو وواحد غادي نديروه لداخل. التذاكر ما كاينش فيها حتى جديد، باقا طالعه بزاف. كنهضر على الرحلات البحريه، اما الرحلات الجويه التذاكر راها في المتناول. الناس اللي بغا يمشيو من البلدان ديال المجموعه عارفين الاجراءات، هو غير بي سي ار سالب مده ديالو قل من 48 ساعه كافيه، ولا شهاده التلقيح تكون عندها اسبوعين بعد على الاقل. يعني هذه المده هذه راها باقا دايره يعني ضجه. والناس اللي جايين من المجموعه باء، البلدان اللي كاينه في المجموعه باء، هادو اللي يديروا في بالهم بلا غيخضعوا الحجر الصحي، وخصهم يجيبوا معاهم رخص ديال السفر اللي غيشدوها من القنصليات، ومن طبيعه الحال بي سي ار قل من 48 ساعه ويكون سالب. كنتمنى اني نكون وصلت لكم المعلومه بشكل صحيح. شكرا على التتبع ديالكم. ما تنساوش التشجيع ديالنا كيف ما كنقول لكم دائما بالاشتراك في القناه، لايك والبارطاج للفيديو، وتبقاو على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. والسلام عليكم.